جو ربطوا الامام احمد، جو ربطونا، قال اخلعوا ملابسه. يقول هو خايف على اكرمك الله سرواله. يقول وكان في سرواله صره مربوطه مصوره مسوي طالع واضح، يطالع برا السروال. يقول احمد فاخذتها وجلست ادخلها من داخل السروال، فتقدم احمد بن ابي دؤاد قال وما هذه الصره؟ قال هذه الصره لا تلمسها فانها اطهر منك، ان فيها شعرات من شعرات النبي عليه الصلاه والسلام، حفظتها عندي، وشعرات النبي لا تزال موجوده في تركيا، وكانت ثلاث شعرات مع الامام احمد. يقول وانا كنت حاطها رابطها، واني قد اوصيت ان اذا مت ان تدخل معي في قبري. يقول فاخذوها من خاف انها تكون سحر ولا تكون. قال الخليفه دعوه ولا تلمسوا الشعرات التي معه او الصره التي في جيبه. يقول ربطوني، يقول لا ربطوني مع فرسخ اليدين. يقول احد الجلادين قال احمد تمسك في العقابين في الخشبتين، بس خايف ما يبينهم يسمعونه. يقول ما انتبهت له زين. يقول مثلا يقول تمسك لان الجلد على العقابين وانت مربط، ان لم تتمسك يعني تتقوى وتشد نفسك انفصلت يديك وانخلعت اكتافك. يقول احمد انا ما ركزت معه، يعني زي اللي يهمس في اذني يبغى لي نصيحه حتى لا اولى وانا لم انتبه الى كلامه. يقول ثم بعد ذلك يقول ابن صالح فرايت ابي يخلعون ملابسه ويربطونه على هذين